تمام، اكمل ال histology of dental pulp. شنو يعني histology مال ال dental pulp؟ يعني اريد اني اشوف هذا ال dental pulp هو شنو بيه من انسجة، شنو بيه من خلايا، شنو بيه من الياف. هسه راح اول histology of dental pulp. هو ال dental pulp عبارة عن شنو؟ هو اصلا ال pulp مالتي عبارة عن شنو؟ ال pulp عبارة عن loose connective tissue، عبارة عن نسيج ضام رقيق. So it contains the components common on all connective tissue، يعني هي تشبه، راح يتكون من component شبيهة بالمكونات اللي هي اصلا يحتويها ال connective tissue. كنا نعرف انه ال loose connective tissue يحتوي على cells، يحتوي على fibrous matrix، يعني قالب ليفي، ويحتوي على ال ground substance اللي هي المادة البينية. ال cells اللي هي ال fibroblast، تتضمن ال fibroblast وتتضمن ال odontoblast وتتضمن الخلايا أخرى اللي هي undifferentiated mesenchymal cells، نريدها تتميز إلى أي نوع نقدر، وال defense cells اللي هي ال macrophage وال lymphocytes وال plasma cells وال dendritic cell وال eosinophils. اما ال fibrous matrix عبارة عن collagen type 1 و collagen type 3. ال type 1 تكونه، ال type 1 من ال fibers تكونه النوع الاول من النوع الثاني من ال cells اللي هي ال odontoblast، والنوع الثاني اللي هو ال type 2 الكولاجين تكونه ال fibroblast. اما ال ground substance هو عبارة عن represents the environment that surround both cells and fibers. راح اجيهم، نجي على وحدة وحدة. نجي على وحدة وحدة. اجي على ال fibroblast، يقول لي هذا ال fibroblast هو ال most numerous cell types in the pulp، هو من اكثر الخلايا المتوزعة، او يعني هو ال more numerous، يعني العديد من اكثر الخلايا الموجودة بال pulp. اذا هو are the most numerous cells types in the pulp، اللي هو من هو؟ اللي هو ال fibroblast. اللي هو شي يكون لي ال fibroblast؟ يكون لي collagen type 2، type 2. زين، these cells have a dual function، يعني وظيفة double، يعني مزدوجة، with pathways for both synthesis، تكون لي وبنفس الوقت يعني تحلل لي انحلال، تسوي لي عملية تكون وانحلال degradation في نفس الخلية اللي هي خلية ال fibroblast. زين، نجي على ال odontoblast. ال odontoblast يكونني ال fiber اللي هو ال collagen type 1، type 1 اللي هو the second most prominent cell in the pulp، هو الثاني أكثر الخلايا المتوزعة بال pulp. الأول هو ال fibroblast، بعدين يجيني ال odontoblast. compress the outermost region of the pulp، راح يكون موجود وين؟ قلت لكم اني هذا ال pulp مالتي، هذا ال pulp راح يكون هو موجود ال odontoblast بالطبقة الخارجية من ال pulp، الطبقة الخارجية من ال pulp. زين، immediately adjacent، وين يعني تقريبا موجود؟ موجود ال odontoblast موجودة بالقرب من ال predentin، يعني هي حتكون لي لل predentin مال ال tooth. Okay، زين، عندي النوع الثالث اللي هو undifferentiated mesenchymal cells as well as، يعني هاي عندي خلايا ميزونكايمية غير متمايزة، يمكن أن تتمايز إلى أي نوع نريده. زين، النوع الرابع اللي هي defense cells. هذا ال pulp لازم تكون عنده خلايا. دفاع. ليش؟ لان هو متعرض للخطر. ليش؟ من نحفر ونسوي amalgam مثلا او شيء، يعني حشوة، مرات يمكن ننزل زايد، فمن ننزل مثل ما يقولون لا تنزلون زايد لان اكو pulp، فبس ننزل زايد لل pulp راح يصير اكو نزيف، لان هو مليء بالاوعيه الدمويه، ولربما انه يموت الجذر، فبالتالي مات السن. على كل، اذا ما كان الزياده، يعني مثلا كان عندي نخر او تسوس وتاثر بال pulp، راح عندي defense cells، خلايا مدافعه تحافظ لي وتدافع لي على الانسجه الموجوده بال pulp. مثل ايش؟ مثل كريات الدم البيض والباقيات اللي هي ال macrophage، ال lymphocytes، ال plasma cells، ال dendritic cell، ال eosinophils. هاي كلها خلايا موجودة بال pulp تدافع لي، required متطلبة، for maintenance للحفاظ و defense of the tissue للحفاظ والدفاع عن ال tissue اللي موجودة بال pulp. اما بالنسبة لل fibrous matrix، قلت لكم انه هو يحتوي على type 1، type 2 collagen fibers. ال type 1 راح يتكون لي من ثاني نوع، هذا متوزع من ثاني اكثر الانواع المتوزعة بال pulp، اللي هي ال odontoblast، و which presents، وين موجودة ال odontoblast؟ موجودة في محيط ال pulp، يعني داير مداير ال pulp ال outer. زين، while type 2 collagen is produced by اول نوع اللي هو من اكثر الانواع المتوزعة في ال pulp، اللي هي ال fibroblast. بينما ال ground substance عبارة عن مادة بينية، من اسمها مادة بينية، اذا موجودة بين الخلايا وال fibrous matrix، اذا is representing the هي تمثل لي ال environment، البيئة اللي تحيط لي بال cells وال fibers of the pulp لل pulp and is rich in هاي ال ground substance مادة بينية راح تكون rich، يعني شنو rich؟ غنية بال proteoglycans وال glycoprotein و large amount of water. اذا نعيد، انه هي ال ground substance تحتوي على او هي غنية من proteoglycans و glycoprotein و large amount of water. اذا بالمجمل عندي histology of the dental pulp، تتكون اول شيء ال dental pulp هو عبارة عن loose connective tissue. هذا ال loose connective tissue يتكون من ثلاثة انواع، اللي هي cells، fibrous matrix، ground substance. ال cells هي عبارة عن fibroblast و odontoblast و undifferentiated mesenchymal cells و defense cells. ال fibroblast قلت هي من أكثر الأنواع المتوزعة والموجودة والمتوفرة في ال pulp. Odontoblast ثاني أكثر الأنواع المتوفرة في ال pulp. Undifferentiated mesenchymal cells قلنا اللي هي يمكن أن تتميز إلى أي نوع. Defense cells هي عبارة عن خلايا الدفاع، اللي هي macrophage، ال lymphocytes، ال plasma cells، dendritic cell، eosinophils. زين، النوع الثاني اللي هي ال fibrous matrix، قلنا عندي نوعين، type 1، type 3. Type 1 مسؤول عن تكونه منو يكونه؟ Odontoblast. Type 2 منو يكونه؟ Fibroblast. نجي على ground substance، هي تمثل البيئة المحيطة بال cells وال fibers. ايش تحتوي؟ تحتوي على proteoglycans و glycoprotein و large amount of water. هاي انتهى ال histology مال ال dental pulp.